تخيل تكون في طيارة وفجأة تولي طاير بلا وزن. واش هاد الشي خيال ولا علم؟ اليوم غادي نشوفوا كيفاش العلماء كيصايبوا انعدام الجاذبية في الطيارات. أول حاجة خاصنا نعرفوا راه الجاذبية ما كتختفيش، ولكن كنخلقوا إحساس انعدام الوزن بطريقة ذكية بزاف. الطيارة كترتفع الفوق بسرعة بحال إلا كتطلع الجبال، ومن بعد كتدخل في السقوط الحر. فهاد اللحظة كل شيء كيسقط بنفس السرعة، والنتيجة إحساس بحال إلا ما كايناش الجاذبية. ولكن راه هاد الحالة ما كتدومش بزاف، غير حوالي 20 إلى 25 ثانية فقط. هاد الرحلات كيستعملوها العلماء ورواد الفضاء باش يجربوا التجارب اللي غادي تدار في الفضاء. حتى المشي كيبان بحال شي فيلم ديال الخيال العلمي. خاصك تكون مركز ولا غادي تطير في الحائط. راه الطيارة ما كتخرجش من الجاذبية ديال الأرض، راه ما كتكونش جاذبية منعدمة، غير سقوط حر مؤقت بحال المصعد إلا طاح ولا الطيارة في هذه المناورة. دابا المصعد كيهبط بسرعة كبيرة وكنشوفوا الحوايج داخلو ولات كتعوم. الطيارة دابا داخلة في مناورة، وهذا الهبوط كيخلي كل شيء يعوم. تجربة بسيطة في الفكرة ولكن عبقرية في التنفيذ. إلا بغيت تشوف تجارب علمية أخرى اكتب لي في التعليقات، وما تنسى الاشتراك وشارك الفيديو لتعم الفائدة.